نوضوا صباح ربي كيما كاع الناس، كيما نقول لك نتكلوا على ربي سبحانه ونتكلوا على رواحتينا، نهبطوا نصطاليوه، نوجدوا سلعتنا، نوجدوا رواحتينا، ما من تسمى نوجدوا رواحتينا على هيئة مليحة باش ال client كي يشوفنا يجي. عندنا petit baffe نديروا شوية mouvement قدامنا باش يجوا الناس. كيما صاحبي امين spécialité تاعو les hot-dogs، امين spécialité تاعو les hot-dogs، وانا هنايا spécialité تاعي les milkshakes، les mojitos، المهم tout ce qui est cocktail. ال client راهو يشوف تما واش راهو راح ي consommer، تما ماهيش راح نخبي عليه ولا واش نخدم له قاعدك، واش راهو راح يشرب قاعدك، راهو يشوف فيهم. تما ما كاش حاجة اللي نزيد عليها ولا اللي نتريشي في كاش عفسه، كلش راهو يشوف، وان شاء الله نكونوا عند حسن ظن الجميع. الحمد لله لدوك ما كاش اللي شغل اللي ما عجباتوش ولا à chaque fois اللي يجوز يقول لي ما شاء الله، اللي يجوز يقول لي ما شاء الله، اللي يجوز يقول لي concept شباب، اللي يجوز يقول لي ربي يعاونك، وكيما ça m'a fait un grand plaisir. Futur de l'Algérie, il est derrière moi. هادو, moi j'ai un grand respect pour eux parce qu'ils vont à la fac et c'est pas facile. وراهم يخدموا على شرهم وعلى leur famille. Donc l'État doit les aider au maximum au futur algérien. C'est ça notre futur. حنا on est du passé. كلمة اللي مصغر قدي خويا العزيز، ماكش تقرا اخدم، ماكش تقرا حوس على خدمة، ماكش تقرا دير عفسه في حياتك، دير عفسه اللي تضمن بها l'avenir تاعك، ما تحقرش الخدمة، ما تحقرهاش، اخدم اي خدمة. البكري Alger كانوا يعيطوا لها البهجة بزاف، تسمى شغل كانت بهجة، سميتها راحت البهجة. وارواحوا لعندنا وهاوليك راهي باين على كل حال la Grande Poste، تلقاونا غير حنايا. مرحبا بكم، و les prix ما تكسروش ريسانكم كاع، يعطيك ارواحوا.